صباح الخير، شلونكم؟ مرحبا نونو متابعتك من الأردن. حبيبتي نورتي انتي وكل الأردن. تذكروا انه هاي غرفة رسم، راح تلقون الوان بالقاع، راح تلقون طبع اصابعي والوان على الحائط كلش طبيعي. نونو ممكن تحفظين البث؟ اوكي، فهسه هشوفكم المرسم. اول شي هنا هاي الباب انا رسمتها طبعا، وهاي التكملة مالتها بعد يعني يتبع. اوكي، احب من احد ينطيني وردة ما اذبها، لانه الذكرى اللي متعلقة بهاي الوردة بعدها على قيد الحياة. هاي اللوحة هم انا رسمتها مستوحاة من الفانزو موكا. طبعا الحائط مالتي كله لوحات لدرجة انه ماكو مجال بعد. اللي عنده موهبة بمسؤوليته وامانة عنده انه هو لازم يطورها ويحسنها ويكبر بيها. نونو متابعتك من حلب حبيبتي، احبكم كومة، وهاي بوسة مثل مال اليوتيوب.